Is away, so afraid, all alone. They want her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. There's something came creeping. It told her, don't you worry, girl. I know everywhere I go. Never was around and what I need now. You know everything we've been dreaming of. Just tell me where you are. اهلا بيكم في فيديو جديد، والنهارده فيديو هيكون عن افتحي يا روضة. يوه ما لحقتش اكمل. عايزين ايه؟ جايين. هو انت اللي مش قلت لنا يلا تعالي. يلا ايه الفيديو النهارده؟ عايزين حاجات تبقى واقف جنبي. اهلا يا مرحبا. هو فين عمر؟ برضو عمر برضو يصور. طيب هو امتى هيجي؟ الله اعلم. طيب يلا نبدا الفيديو. احنا لحقناكي اعتقد، كنا سامعينك بتتكلمي. ايوه الناس كنا بقول اهلا بكم يا منافقه. طيب اللي قلت لنا هستناكوا يا منافقه. ما انتوا بتيجوا بقالكوا كتير. ده احنا اللي بقالنا كتير ولا انتي؟ ده انتي بتبلعي من غيرنا. ايوه بس المهم يلا بقى قولي لهم الفيديو. صح، قولي فكره الفيديو. هنجيب حاجات المدرسه، يعني الفيديو النهارده مشتريات المدرسه. ايو عمال ايه هو انت كل مره؟ ايو ايو يبقى امشي امشي امشي. لا انا قاعد على قلبي. ماشي امال ايه؟ طيب بدري قوي كده؟ بدري ايه يا ماما؟ ده فاضل 5 6 ايام على المدرسه. ايوه 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8 معرفش قربت يعني. اسكت بقى يا ياسين. خش. عايزه تقولي ايه فكره الفيديو؟ ما قالت. ما انا قلت امشي. بنتي رخمه قوي. عيطي لسه بدري عشان ما عرفت انت عيطت وانا جيت اقول لك. رحت قلت لي اطلعي غور يا بنت فعليك. ايوه اهدوا بس. يلا بينا نبدا الفيديو. يلا او احنا بدانا ايه اصلا؟ ايوه هو قال لي يلا بينا نبدا الفيديو. يلا بقى ندخل نشتري. تروح تعملوا لايك وشير قبل ما نبدا الفيديو. قبل ما نبدا الفيديو تروح تعمل لايك وشير وسبسكرايب. تفعلوا زر الجرس عشان نشتري كل فيديو احنا بنزله. يلا نبدا. هنروح فين دلوقتي؟ هنروح عند محل انت اتجننت ولا ايه يا ياسر؟ محل بتاع المدرسه يعني. كن فين؟ يلا طيب يلا بينا. يلا وصلنا. الحمد لله وصلنا. واو ده شكله حلو. واو ايه؟ خلاص انت مش عاجبك انت هتبقى اخر واحد. يعني انا اما جيت هنا هيدخل كلنا ولا ايه؟ مش بالترتيب يعني كلنا سوا. ماشي ادخلوا تعالي. انتوا مملين. اهلا اهلا بيكم. اهلا منورين المحل يا جماعه. اهلا وسهلا. اهلا اهلا اهلا. احنا كنا ايوه احنا كنا جايين نشتري شويه حاجات من انا يا سيدي. عيب ايه ده؟ عيب ايه بقى انا هقعد معاه النهارده؟ عيب ايه ده؟ ازيك اسمك ايه؟ معلش ازيك؟ عيب عيب وعيب كده يا برد. ازيك ايه بقى؟ ازيك اسمك ايه؟ ازيك اسمك ايه؟ ازيك اسمك ايه؟ ازيك اسمك ايه؟ يا بنت خدي اخوك ده ولا ابنك ده. خديه ده مش ابني ولا اخويا. انت جايباه ليه طيب؟ مش هتعرفوا تطلعوني. مش هتعرفوا تطلعوني. تعالى طلعتك. طب يلا اتكوا على الله. خدوا الحاجات اللي هتلموا فيها حاجاتكم اهي. ماشي فين؟ اتفضلوا كده كل واحد منكم على الحاجات اللي هيدخل يشتري بيها السله يعني ولا العجله ولا المهم يعني هي دي. شكرا اللي انت مديهولي ده. بقول لكم ايه انا اللي هبدا. طيب يلا انت ابدا. ايوه انا اللي هبدا عشان انا عايزه اخلص بصراحه يعني، فمش هفضل استناكوا كل ده وابقى قاعد وسط. طيب يلا خلاص اخلص. طيب طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين استاذ احنا بس يعني في فكره، بس احنا قلنا ان كلنا هنبقى مع بعض مفيش حد هيبدا. ماشي بس كده هتبقى لخبطه بقى. لا يعني مثلا هنقف في المربع ده بعد كده المربع ده بعد كده المربع ده.
تمام، وانا هقعد استناكوا هنا. طيب يلا هنبدأ بالمربع ده. ماشي. في ايه في ايه في ايه؟ انا هاخد المنقلة والمثلث دول عشان شكلهم حلو. انا هاخد دي. وانا هاخد كالكوليترز. وانا هاخد دي. لا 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 حاجتها بالله عليكي بالله عليكي بالله عليكي. لا انا هاخدها خلاص. بالله عليكي بالله عليكي. يا بس بتاعتك. قسما بالله برد. هاخد دي حلوة قوي. انا كمان عايزة كالكوليتر يعني شو انا هم. خلي ديت عشان تبقي زي. ايه تاني؟ اخد لون من ده. القلم ديت حلو قوي. ايوه في قلم تاني جوه. واو دي حلوه قوي كمان. انا مش عايزه قلم، انا بكتب برجلي عادي. تكتب برجلك إيه؟ ازاي بس هو كده عادي. بسم الله. تكتب مالك انتي مالك انتي مالك. خلاص مش مهم بقى. يلا نروح المربع التاني. يلا هناخد ايه؟ ناخد علبه الالوان دي. وانا هاخد المقص دوت زي اختي. وانا هاخد الفضاء. وانا هاخد الكتاب ده. القلم ده. وانا هاخد دول. لا انا هاخد ده. خدي ماشي. وخدي كتاب. وكدي بدي بدي وانت عايز انت. هاخد دي صمغن. هيت صمغ. وانا ماشي هاخد صمغ. كلنا خدنا صمغ. ايوه كتب بقى بالمليار. هنا في كتب بالمليار. هاخد الكتب بالمليار. طيب احنا انا ونوها ناخد دي. احنا خدنا واحد. ده انا خدته. شكرا. بس انا هاخد ده عشان يبقى معايا واحد زيه. وهو كمان. وانا هاخد دي عشان شكلها حلو مع القلم بتاعها الصراحه تحفه. ايه وانا هاخد ده حلو قوي. وانا هاخد المقص ده. احنا عايزين الكالكوليتر الكبيره برضو يعني. وعايزه اقلام كده شويه اقلام. انا هاخد قلم الفضاء ده عشان يبقى زي الكتاب بتاعي. وانا هاخد قلم هيلو كيتي عشان شكله حلو قوي. وانا هاخد دي عشان بحبها. حسين ايه عن ايه؟ ايه هاخد ده عشان اعمل سلايمز. يلا ندخل على اللي بعد كده. احنا داخلين جوه بقى. يلا سلام باي. ايه ده هو انتوا لحقتوا؟ ده انتوا لسه جايين هنا. بصي انا بقى معايا قد ايه اصلا؟ انا خلاص هقف ابيع. وانا بصي إيه بقى ازاي؟ وانا بقى على فكره يعني لسه احنا ما خدناش السبلايز. ايوه بس عشان لسه حتى يعني فاحنا كده بنهبد الحاجات اللي مش اساسيه قوي يعني. وانا هاخد دي قبل ما امشي. دي مساطر مسترات. ايوه مسطره. الواحد بياخد واحدة يعني. هي واحدة. انا عايزة اخدها. هتبيعي. مش بقول لكم ان احنا نقف نبيع في الأيوة. ايوه. يلا ندخل. طب في لحظة. الله. ايه? قلم سوبر كاتشب. ايه? قلم سوبر كاتشب. واحد منه. ده سوبر بيض ده مش عايزه. سوبر بيض. سوبر بيض. يعني. طيب مش هتاخدي انتي حاجة? انا? ممكن اخد. انا عايزه اشتري الترابيزه البينك دي حلوه قوي. الله انا انا هشتري. هي بتتباع كتير منها يعني فممكن تشتري واحده كمان. ايوه ماشي انا يبقى احنا هناخد كده ثلاثة. ايوه هناخد ثلاثة بس واحنا ماشيين بقى. يلا يا بردين يا بردين يا بردين. في ايه وانت عايز ايه؟ طيب يلا يا مريم رايحه اهو. تعالي يا جنى يلا. الله شنط حاجات حلوه قوي هنا. او ماي جاد الجميله دي. يا دي وحشه قوي. انا هشتري من الشنط الكبيره دي عشان تكفي حاجات. خد الكبيره احلى عشان تكفي حاجاتنا. ايه لا ولا ايه؟ ايوه لانش بوكس خدوه عشان اخدها. ماشي انا عندي اصلا في البيت فمش محتاجه يعني لسه جايباه. دي كذابه. ميه ولا لا زمان ازازه. انا هاخد دي يعني. اوف انا كنت عايزاها خدتها خلاص. انا هاخد دي عشان دي شبه. لا مش دي. دي عشان دي شبه بتاخده من الصغيرين. كاتشب مش مهم عادي. عايز يعني وانا هاخد الملونه دي شكلها. وانا هاخد مقلمه وانا اخد دي اللي زيها. الكلب عشان تبقي كلب ومعاك كلب. ما في هنا كتير على فكره. انا بتكلم ان اول مره اشوف كلب ماسك كلب. ها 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 انت معفن. انت اسكت انت خالص. انا هاخد دي الصراحه. دي حلوه. انت الالوان حلوه قوي. لا لا اللي معايا احلى بكتير. مقص اللي معايا يعني حلو. مقص يعني. انا مش عايزه مقلمه بس ممكن اخد دي خلاص. وامري لله. يا خراب يا خراب. وسعي كده. وسعي. هاتي عجلتي. ها هاخد دي. حلو. بس بقى ماشي يلا بقى نروح عند حته الشنط. صراحه مش عارفه يا حرامي. لا اوعى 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 انتي اللي هلس. والله انتي اللي خد اديتولي الاول. يا لهوي مش هيطلع من ايدي. خد وقع من الشنطه احسن. انا هاخد الصراحه شنطه دي شكلها حلو قوي. انا هاخد الشنطه اللي زيها. انا هاخد دي عشان تبقى شبه المقلمه بتاعتي يعني. ما فيش وسعي كده. وسعي خلينا نشوف الشنطه. اهو وانت مالك انت بقى هو انت تظهر. وسعي اسكتي. بس
اخيرا فكرت ايه تاني. ما دول حاطين سم ده ولا ايه؟ لا دي حاجات للناس اللي هي في الجامعه وكده بتبقى مركبات. هو احنا كده خلصنا؟ ممكن اشتري شنطه تانية. اشتري الشنطه دي ليه ان شاء الله؟ لعمر يمكن لعل وعسى. ماشي بس هو مش هياخدها اصلا. ولا اقول لكم انا جات لي فكره، احنا هناخد السودا لعمر وانا هاخد التحفه دي. الله ايه القرف دي؟ ما حد يشوف شنطه كده. بس دي احلى ما حد يعني بالله عليك مش هتتكسف وانت بتبقى ماسكها كده في الشارع وانت انا مش عارفه تي بالك انت ولا انت كلكم مالكم؟ انتوا اللي هتمشوا بيها ولا انا؟ انتوا مالكم؟ الله لما انتوا رخمين قوي. انت معفن صحيح. تي مالك بيا؟ الله هاخد شنطه من الصغيرين دول حلوين قوي ملونين زي ايوه الايام الحفله ممكن خديها. ايوه انا اخدتها وانا اخدها تبقى حلوه الايام الحفله. وانا ممكن اخد ايه؟ لا انا مش عايزه الايام الحفله اصلا، بس ممكن اخد يبقى امري لله يعني عشان يمكن ايام الحفلات والحياه تجي بناخد شنطه صغيره. الهبل ده، هو انا تافه زيكم يا بنات؟ اهو هجيب بالقلم. ايه ده انتوا لحقتوا تخلصوا؟ ده انتوا لسه داخلين جوه. ايه ده احنا مش لاقيين حاجات كتير قوي. بقول لك ايه، انت هتقعدي تتفلسفي علينا؟ يلا احنا نشتري ندفع. وانت ما خدتش حاجه واحده ليا واحده لعمر اكيد هو ياخد. قولي اخر حاجه، ما انت مش خدتي منها. ما خدتش. طيب ما علينا، يلا يلا وسعي وسعي عمو. انا هحاسب الاول. ما انت اللي هتحاسب. هو قلتي مالك انت اللي هتدفعي بس انا اللي هحاسب. انت اللي هتدفعي بس انا اللي هحاسب. يلا يا عمو عمو دفعني يا عمو. طب يا جماعه احنا بقى هندفع ونرجع معاكم عشان كده ايه اللخبطه اللي انتوا هتشوفوها. أيوة دي كتير قوي. ونرجع معاكم في البيت اللي احنا كنا فيه. ايوه يلا. احنا يا جماعه رجعنا ودلوقتي الفيديو هيبقى صغير قوي. احنا قررنا عشان انتوا اصلا مش شايفين الحاجات اللي احنا معانا واللي احنا ماسكينها وكده، ان كل واحد هياخد اوضه ويرتب فيها حاجاته بسرعه كده عشان تشوفوا الحاجات وهي واضحه يعني. ايوه احنا قررنا الفيديو بقى عشان ده فيديو ممل جدا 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 جدا. اهم منك. لا ممل. ممل. اهم منك. ممل. اهم منك. ممل. اهم منك. ممل. ممل. انا هاخد الاوضه دي. ممل. ممل. انا هاخد الاوضه دي يا شيخ. اسكتي انت. وانا بقى هاخد الاوضه انا هاخد دي. هاخد دي. كده مليش اوضه غير معاك. ده انت يعني مش فاهمه في ايه على طول كده. على طول كده ايه؟ احمدي ربنا. طيب احنا قام لازم نبقى جنب بعض. انا الصراحه مش عارفه عمرك كان بيستقبل يبقى معاك جنبك ازاي. اسكتي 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 واي طول اصلا. طب يلا يلا عشان نبدا. ده عمر ما كانش بيطيقك. ابداوا بقى بطلوا. طبعا يا جماعه رتبنا كل حاجه وده المكان بتاعي. يعني جبت شنطه وبعدين المقلمه طبعا فيها شويه اقلام اكيد مش هطلعها يعني كتير جدا. وطبعا هنا شنطه الحفلات والزمزميه والميه يعني زيت الميه. وهنا قلم وكمان اللزق ده مش عارفه بيسموه ايه لاصق تقريبا. وهنا صامخ. وكمان هنا في المثلث والمنقله ونوت بوك كده واتنين نوت بوك كده لما نبقى نجيب الكشاكيل. وهنا في الكالكوليتر اتنين اللي هو بيحطوا فيها الاقلام دي الصراحه مش عارفه اسمها. ودلوقتي نروح على ياسين تتفرجوا على حاجته. هلا والله. يعني انا مش ناقص اصلا اشرح لكم حاجات عند الدراسه اكتر من كده. فانتوا شايفين الحاجات يعني اكيد انتوا اكيد اكيد يعني لو سالتكم ايدي مش هتبقوا عارفين اسمها يعني. لا اكيد عارفين عشان كده مش مستاهل اقول لكم. فانتوا شايفين الحاجات هي دي اللي انا جبتها. طبعا يا جماعه دي حاجاتي. هنا شنطه وهنا شنطه الحفله وهنا بتاعه الميه او زمزميه مش مهم. وهنا لانش بوكس وقلم وصمغ وآلة حاسبه و لا ونوت بوك ونوت بوك هنا تاني وكتب وباسة ومقص وآلة حاسبة ومقلمة ومعرفش دول بيسموها ايه والوان وبس. روحوا بقى لجنى. طبعا يا جماعة دي مفطرة ودي لانش بوكس ومقلمة اتنين جبت منها اتنين عشان لو احتجت يعني لو حد مهوش يعني اي حاجة يعني انا جبت اتنين عالفاضي يعني. ودي شنط اكيد يعني عارفينها وميه هنا وقلم ومقص معاها ودي الوان ونسبوك وسمر وكتاب وحاجاتي هي دي. ودي معرفش اسمها ايه نسيت اسمها استنى كده هي لعبه عموما يعني. بصي ويلا عشان ننهي الفيديو. يلا بس كده يا جماعة نكون وصلنا نهاية الفيديو. تشتركوا على لايك وشير وسبسكرايب وتدوسوا على جرس التنبيه عشان تصلوا كل فيديو هننزله. وبس كده باي. كمان افكار تحديات كتير.